العاصمة بغداد بالتوافد إلى هذه الساحة، ومن ثم خلال هذه الدقائق وأتحدث معك الآن بدأت الأعداد تصل من المحافظات العراقية الأخرى، وهي الآن متواجدة بهذه الدقائق في ساحة الرصاف. هذه التظاهرة أتت نتيجة لارتفاع سعر صرف الدولار وكذلك انعكاسات هذا السعر على القوت اليومي للمواطن وكذلك على الاقتصاد بشكل كامل. بالتالي هذا ما دفع اليوم أبناء المحافظات العراقية من مختلف المحافظات بالتواجد هنا بجوار البنك المركزي من أجل الخروج بهذه التظاهرة والمطالبة بإعادة سعر صرف الدولار بما يتناسب مع قوت الناس وأيضا مدخولاتهم اليومية والشهرية. دعيني نستثمر الوقت أكثر وأتحدث مع من يتواجد حولي من المتظاهرين. أحد المتظاهرين الآن حامل هذه اللافتة نزل الدولار وإلا، فأيضا نتساءل هذه اللافتة شنو السبب اللي خلاك اليوم تكتب هذا الشيء، وأيضا مشاركتك اليوم بالتظاهر؟ مختصر الكلام أن الحكومة لا تستطيع حماية عملتها واقتصادها، فهي غير قادرة على حماية شعبها، بالتالي هذه الحكومة الأولى لها أن تستقيل فورا. مسألة الدولار وارتفاعه بيد الحكومة اليوم تخضع لإملاءات أمريكية للFDI. الخضوع للFDI هذا نوع من الاحتلال الجديد. الحكومة اليوم تقبل بالاحتلال في سبيل تثبيت كرسيها وحكمها. الدولار على قوت الناس. اليوم الكسبة في حالة ركود، الموظفين أموالهم وراتبهم لا تغطي نفقاتهم. يعني تشتري مثلا طبقة البيض كان 6 بألف، اليوم تشتري 3 بألف. هذا بأبسط مثال. إشحال أصحاب الأمراض السرطانية والأدوية وبقية نفقات الدراسة ونفقات التعليم والكهرباء وغيرها، كل الأمور صعدت. لذلك هذه الحكومة عليها الآن أما أن تعدل قيمة الدينار وترفع قيمة الدينار، وأما أن تستقيل حالا. زميلتي بجواري أحد كبار السن أيضا يحمل قصة مغايرة. حجينا إذا أمكن السؤال فينا، حضرتك شنو كنت تعمل سابقا؟ حاليا شنو تعمل؟ مدرس تربية رياضية، حاليا حمال، لأنه من ارتفعت قام الراتب ما يكفي، لو أصير حرامي لو أشتغل أي شغلة، فاشتغلت حمال أحسن ما أصير حرامي لو أصير عضو برلمان. بس أنا شلونه حاليا؟ مو زين والله، منه يشتغل ارتفع الدولار، السوق بعد ما يساعد، يعني ما نحصل 10,000 5,000 ندير وجهنا ونروح. لكن أنا بدي أسأل العضو البرلمان راتبه 60 مليون يستلمه بالدولار لو بالعراقي، خل نفرض يستلمه بالعراقي، خلي هاي أم الدولار تاخذ ال 25 وتنزل للسوق وشي جبلها من الأسواق، والله وجبة غدا ما تكفي. شكرا لك حجينا، ممنون. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. شنو عملك؟ والله أثر عليكم الدولار اليوم وخلاكم تشتركون بهذه التظاهرة؟ احنا ناس كسبة يعني أعمال حرة، بس أثر علينا تأثير كلش سلبي. يعني الوضعية كلش رديئة وجاي تنزل إلى الحضيض. يعني 20 سنة دولة ما سووا، ما يعرفون، مو رجال دولة.